كرم نادي الرسالة الصرفند رئيسه ورئيس بلدية الصرفند نائب رئيس الاتحاد اللبناني للكرة الطائرة علي خليفة، والمناسبة هي انتخابه نائب لرئيس الاتحاد العربي للكرة الطائرة. الحفل كان حاشد وحضر شخصيات رياضية وسياسية ودينية واجتماعية وقضائية، تقدموا مدير عام الشباب والرياضة زيد خيامة ورئيس اللجنة الأولمبية جان همام، وكان للمناسبة كلمات للسيد مصطفى حمدان مسؤول قطاع الشباب والرياضة بحركة أمل، وأيضا رئيس اللجنة الأولمبية جان همام، والمحتفى به بطبيعة الحال علي خليفة مثل ما عم تابع أيضا الدروع التذكارية. بنقبل هذا المنصب يكون يعود بالفائدة على الكرة الطائرة وعلى الرياضة اللبنانية بشكل عام.